واو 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 واو. كل واحد هو وحبيبته. لو عندي حبيبة كان جبت لهون. روح روح. في سمك؟ في نسوان. ما في سمك؟ كيف بدنا نشتري سمك؟ ما في سمك. ولا نسوان فيه، ما في شيء. سبحان الله. يعطيكم العافية. صلي له صلي له بركي بصير في سمك. حلو كتير المنظر زي كذا. في روعة. يا النسوان هو قاعد هو رفيقه الكلب تبعه. عن جد دايما بضل اقول رفيقه الكلب، بتتذكر؟ عم بيأرق له. عم بيأرق له. هذيك المرة كان عم بيأرق له. ايه من الجبل تنط على البحر مباشرة. من الجبل بتنط على البحر. خلاص فتنا بالحارات. اي حارات؟ بعدك بكلها بلاجات ومنتجعات سياحية. بس ما عاد بين. شو محسب حالك ببيت توما؟ او بالشام؟ بالمنصورة. بالمنصورة. ليك هيدا الفلوريدا بيتش. هونيك شفتوا؟ هيدا فلوريدا بيتش. هيدا المنتجع السياحي. هذا هو اللي ليك النسوان. ايه نسوان، اقول لك عم بياكلوا درن نسوان. صحتين هن والدرن.